السلام عليكم. القضيه ديالتنا هي اللي معروفه قضيه خطا طبي في الختان اللي جرات في حق ولدي 2 ماي 2013. انا اليوم امام المحكمه الاستئناف محكمه العين السبع. تحكم اليوم الحكم الاستئنافي في حق الطبيب اللي ترمى العضو ديال ولدي في الختانه. الحكم الابتدائي كان حكم ظالم والحكم الاستئناف كان اظلم منه. الابتدائي تحكم ب3 شهور سورسي و10 مليون تعويض للطفل. ما كانش عقوبات تأديبيه ولا عقوبات حبسيه نافذه للطبيب. الحكم الاستئنافي كانت عندنا امل في الحكم الاستئنافي لان الحكم الابتدائي يعتمد على خبره باطله، خبره مجزات في لوبيتال ميليتير اللي كان فيها سطرين. ما جاوبتش على السؤال ديال الطبيب ديال القاضي، ما جاوبت على حتى شي حاجه على الحاله ديال الخطر اللي عند الطفل، ما جاوبتش على الحاله الصحيه ديالته، يعني ما قيمت حتى شي حاله، يعني خبره مطعونه وما عندهاش حتى شي اساس قانوني. طعنا فيها وطلبنا خبره ثلاثيه ورفضها القاضي الاول وحكم، ورجعنا للاستئناف على امل انه تجرى خبره ثلاثيه. تعاودنا نفس الطلب، واليوم كنتفاجئوا انه عوض ما يتقبل الطلب ديالنا ديال الخبره الثلاثيه ديال بيدوبسيكياتر بسيكولوج وايغولوج وسيكسولوج وايغولوج، ترفض الطلب ديالنا. وكان الحكم هو انه تأييد الحكم الابتدائي وزادوا في التعويض، يعني تعويض زادوا 3 مليون، يعني 13 مليون سنتيم ديال تعويض للطفل، و3 شهور سورسي، والطبيب يبقى يزاول المهنه ديالته بكل سلام وامان وحتى حد ما يوقفه. في خلال هاد العامين ونص يعني تبعنا القانون، تبعنا المسطره القضائيه، كانوا خروقات سافره في المتابعه القضائيه. راسلنا بهم وزاره العدل وراه عندهم الملف لحد الان، وكانوا جاوبوني هذه 4 شهور قالوا لي راه الملف وصلهم، الشكايه وصلتهم وراهم ما كيبتوا فيها التحقيق. لحد الان ما عنديش جواب. راسلت يعني راه شي 10 المراسلات ولا شحال لوزاره العدل ما كيجاوب لحد الان. راسلت وزير الصحه وقابلته شخصيا ما كاينش جواب لحد الان. راسلت وزير رئيس الحكومه وتلقيت ليه واستمع ليا وعد ورا الوعد كاين فيديو في الانترنت، وعد باجراء تحقيق. وكان عندي امل، يعني قلنا كنا غير كاينه نزاهه في الحكومه الحاليه ديالتنا انه غيوعد بالتحقيق من اجل اثبات الحق للطفل. ما عندوش هذاك حق ولدي، يعني طفل بريء. وللاسف لحد الان هذه دابا من افريل باش تلاقيت به ما استدعاني حتى شي حد، ما كان تحقيق ما كان والو. الاحكام راهي غادا كتحكم ضدنا. باراليل مع هذا الشيء كانوا متابعات قضائيه ضدي. تابعني الطبيب اللي ختن، تابعني وكيل الملك، تابعني الطبيب الثاني اللي دار العمليه للطفل ديالي واللي اتهمني بالتشهير، وراه غادي تحكم عليا يوم 25/1/2016. يعني كنشوف انا تجرجرت، تفرض عليا الصلح في هذه المتابعه اللي كنت كنرفضها، وكنت كنطالب بفتح الملف باش ما نبقاش غادا جايه للمحاكم وما تخادش بعين الاعتبار الطلب ديالي. وتكبت معاني السيروجي للمحكمه، وتكبت معاني انني نطلع للبرلمان ونطلع للوزارات والراسل. درت نداء للملك، للاسف ما وصلش ليه، ما خلاوهش يوصل، ما نعرف شنو. يعني تكلمت تعييت، ما كاينش شي جهه الجمعيات درت نداء، ما كاينش. يعني كاين اشخاص اللي هما اعضاء في جمعيه ولكن وقفوا معايا كاشخاص ولكن ماشي كجمعيه. يعني درت كل ما هو يلزم، كل ما هو قانوني في اطار القانون، ما بغيناش نديروا الفوضى. وكان عندي امل في القضاء ديالنا. واليوم الناس اليوم كيحتفلوا ان 2016 غدا غادي يدخل عليهم بالسعاده وبالفرحه. انا دخلت عليا بالبكاء، دخلت عليا بظلم ولدي. حق ولدي ضاع على يد القضاء اللي كنت كنتمنى فيه الحق. وكنت هل يعقل ان هذه العقوبه، من يتوقع ان هذه العقوبه غادي تزجر هذا الطبيب، غادي تمنعه من انه يقيم نفس الخطا في طفل اخر؟ الان هو راه كيزاول المهمه ديالته حتى حد ما حبسه. يعني واش هذا الطبيب غادي تدعر ب3 شهور سورسي؟ واش غادي تدعر ب 13 مليون تعويض؟ واش الطفل غيتعوض بهذا المبلغ الزاهد؟ واش الطفل غادي ترد ليه الاعتبار ديالو بهذا الحكم؟ فين هي العقوبه التاديبيه؟ فين هو دور هيئه الاطباء؟ راسلت هيئه الاطباء من 15 ماي 2013 وانا مراسلاهم، وكل مره كنفكرهم وكل مره كنبلغهم بحكم، لانهم هما المسؤولين على العقوبات التاديبيه. عندهم الحق، القانون كيفرض عليهم يديروا مجلس تاديبي، ووعدوني بمجلس تاديبي. والمجلس الجديد ديال هيئه الاطباء الجهه الدار البيضاء راهي من جوان 2014 هو متكون، دابا عام باش تكون. وكان عندي الامل فيه، وتلاقيت بالرئيس ديالو واستقبلني وما كان حتى شي جواب. يعني هاد الطبيب كتحس الطبيب عنده حصانه، وولدي ما عندوش حق.
راسلت الوزاره المكلفه بالجاليه، لاننا احنا من الجاليه المغربيه، كنا مقيمين بكندا ودخلنا طواعيه الارض الوطن، دخلنا للمغرب هذه 5 سنين، ما كانش ما كان حتى شي حق، ما لقيناش جهه اللي تصنت لينا لحد الان. ما كنعرفش شنو هي الخطوه الماجيه، ما عدا انني كنقول كنعاود ناكد النداء، يعني شخص واحد هو اللي كنثق فيه صراحه، ما عنديش ثقه في شي حد، بقاش عندي ثقه في شي حد، شخص واحد اللي مازال كنثق فيه هو مليكنا، وكنتمنى نوصل ليه، وراه فين ما كنسمع به كنمشي نقلب على مليكنا باش نوصل لمليكنا ويوصل ليه، لانه هو الوحيد اللي غادي يقدر يدير تحقيق. راه حتى واحد ما بغى يعطيني حق ولدي، وفي الاول والاخر حسبي الله ونعم الوكيل، ربي كبير وغادي ناخذ حق ولدي الدنيا والاخره. وفي الاخير كنقول لي الشرف انني دافعت على ولدي، لي الشرف كل من اضطهدني، انا ام شريفه، انا رفضت انني نتساوم في حق ولدي. طالبني المحامي الثاني طالبني بالتنازل على الملفات مقابل مبالغ ماديه ورفضتها، واستبدلت المحامي. ما كاينش، يعني كاين اشخاص اللي هما اعضاء في جمعيه ولكن وقفوا معايا كاشخاص ولكن ماشي كجمعيه، يعني درت كل ما هو يلزم، كل ما هو قانوني في اطار القانون، ما بغيناش نديروا الفوضى، وكان عندي امل في القضاء ديالنا. واليوم الناس اليوم كيحتفلوا ان 2016 غدا غادي يدخل عليهم بالسعاده وبالفرحه، انا دخلت عليا بالبكاء، دخلت عليا بظلم ولدي، حق ولدي ضاع على يد القضاء اللي كنت كنتمنى فيه الحق، وكنت هل يعقل ان هذه العقوبه، من يتوقع ان هذه العقوبه غادي تزجرها الطبيب، غادي تمنعه من انه يقيم نفس الخطا في طفل اخر، لان هو راه كيزاول المهمه ديالته حتى ما حبسه. يعني واش هاد الطبيب غادي تدعر ب 3 شهور سورسي؟ واش غادي تدعر ب 13 مليون تعويض؟ السلام عليكم. القضيه ديالتنا هي اللي معروفه قضيه خطا طبي في الختان اللي جرات في حق ولدي 2 ماي 2013. انا اليوم امام المحكمه الاستئناف، محكمه العين السبع، تحكم اليوم الحكم الاستئنافي في حق الطبيب اللي ترمى العضو ديال ولدي في الختانه. الحكم الابتدائي كان حكم ظالم، والحكم الاستئناف كان اظلم منه. ابتدائي تحكم ب 3 شهور سورسي و10 مليون تعويض للطفل، ما كانش عقوبه تاديبيه ولا عقوبه حبسيه نافذه للطبيب. الحكم الاستئنافي كانت عندنا امل في الحكم الاستئنافي، لان الحكم الابتدائي يعتمد على خبره باطله، خبره نجزات في لوبيطال ميليتير اللي كان فيها سطرين، ما جاوبتش على السؤال ديال الطبيب ديال القاضي، ما جاوبت على حتى شي حاجه على الحاله ديال الخطر اللي عند الطفل. راه من افريل باش تلاقيت به ما استدعاني حتى شي حد، ما كان تحقيق ما كان والو، الاحكام راهي غادا كتحكم ضدنا. باراليل مع هذا الشيء كانوا متابعات قضائيه ضدي، تابعني الطبيب اللي ختن، تابعني وكيل الملك، تابعني الطبيب الثاني اللي دار العمليه للطفل ديالي واللي اتهمني بالتشهير، وراه غادي تحكم عليا يوم 25/1/2016. يعني كنشوف انا تجرجرت، تفرض عليا الصلح في هذه المتابعه اللي كنت كنرفضها، وكنت كنطالب بفتح الملف باش ما نبقاش غادا جايه للمحاكم وما تخادش بعين الاعتبار الطلب ديالي، وتكبت معاني السيروجي للمحكمه، وتكبت معاني انني نطلع للبرلمان ونطلع للوزارات والراسل. درت نداء للملك، للاسف ما وصلش ليه، ما خلوهش يوصل، ما نعرفش شنو، يعني تكلمت تعييت، ما كاينش شي جهه. الجمعيات درتني سفيره في المتابعه القضائيه، راسلنا بهم وزاره العدل، وراه عندهم الملف لحد الان، وكانوا جاوبوني هذه 4 شهور، قالوا لي راه الملف وصلهم، الشكايه وصلتهم، وراهم كيبتوا فيها التحقيق، لحد الان ما عنديش جواب. راسلت يعني راه شي 10 المراسلات ولا شحال لوزاره العدل، ما كاينش جواب لحد الان. راسلت وزير الصحه وقابلته شخصيا، ما كاينش جواب لحد الان. راسلت وزير رئيس الحكومه وتلقيت ليه واستمع ليا وعد ورا الوعد كاين فيديو في الانترنت، وعد باجراء تحقيق، وكان عندي امل، يعني قلنا غير كاينه نزاهه في الحكومه الحاليه ديالتنا انه غيوعد بالتحقيق من اجل اثبات الحق للطفل. ما عندوش هذاك حق ولدي، يعني طفل بريء، وللاسف لحد الان هذه ما جاوبش على الحاله الصحيه ديالته، يعني ما قيمت حتى شي حاله، يعني خبره مطعونه وما عندهاش حتى شي اساس قانوني. طعنا فيها وطلبنا خبره ثلاثيه ورفضها القاضي الاول وحكم، ورجعنا للاستئناف على امل انه تجرى خبره ثلاثيه. تعاودنا نفس الطلب، واليوم كنتفاجئوا انه عوض ما يتقبل الطلب ديالنا ديال الخبره الثلاثيه ديال بيدوبسيكياتر بسيكولوج وايغولوج وسيكسولوج وايغولوج، ترفض الطلب ديالنا. وكان الحكم هو انه تأييد الحكم الابتدائي، وزادوا في التعويض، يعني تعويض زادوا 3 مليون، يعني 13 مليون سنتيم ديال تعويض للطفل، و3 شهور سورسي، والطبيب يبقى يزاول المهنه ديالته بكل سلام وامان وحتى حد ما يوقفه. في خلال هاد العامين ونص يعني تبعنا القانون، تبعنا المسطره القضائيه، كانوا خروقات